النهاردة 26 ديسمبر 2019. كلها كام يوم والسنة دي تخلص وتبتدي سنة جديدة. يمكن كانت السنة دي أحلى سنة في حياتكم، وممكن كانت أسوأ سنة في حياتكم. The bad news is nothing lasts forever, and the good news is nothing lasts forever. استمتعوا بكل لحظة وكل حاجة حلوة في حياتكم. مفيش بني آدم ما عندوش أي حاجة حلوة في حياته مهما كانت الظروف. ركزوا دايما على الحاجات الحلوة. What you give power to takes power over you. خلي عندكم إيمان وأمل في بكرة. ما تيأسوش أبدا، وافتكروا دايما إنه مفيش أي حد بياخد نصيب حد، وكمان مفيش حد بيموت ناقص عمر. It's not over until God says it's over. اعرفوا قيمة نفسكم وما تخلوش حد هو اللي يحددها لكم. ملكوش دعوة بالناس اللي مراهاش حاجة غير الانتقاد، ولا الناس اللي قررت انها تطلع من حياتكم. Your value doesn't decrease based on someone's inability to see your worth. قضوا أكتر وقت ممكن مع حبايبكم. اهتموا بصحتكم. اخلصوا من الكراكيب اللي في حياتكم. استمتعوا بالطبيعة وحافظوا عليها. افتكروا دايما انه the most important things in life aren't things. friends، محدش عارف بكرة مخبي ايه، بس كل واحد فينا بإيده انه يخلي السنة الجديدة دي سنة سعيدة بغض النظر عن الظروف الوحشة اللي ممكن تقابله. If you don't like something, change it. If you can't change it, change your attitude. كل سنة وانتم بألف خير. هشوفكم كمان 3 أسابيع إن شاء الله. باي.